غبت عليكم يامات، بصح دوك تسمعوا واش صرالي وتعذروني. سلام البنات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل كامل بخير وبصحة جيدة. هذه طلبية تاع زبونتنا من العاصمة، من بوزريعة تحديدا. عيطت لي، عندها يا ربي 3 أيام فقط، وقالت لي حبيت تلايق وحبيت les napperons، وانا قلت لها n'y a pas de problème، الى الموديل اللي نقدر نوفره لك ماشي مشكل، لانها مزروبه. مع الاول قالت لي نحتاجهم ل1 سبتمبر، ومن بعد عاودت عيطت لي وقالت لي تقدري توجديهم لي من قبل، ديري فيا الخير. وهي رايحه تديهم العروسه العنابه تهني لها بيهم بالشن والطبع. الله الله، قالت لي وصاتني، قالت لي ديري لي emballage شباب تهلاي فيا parce que راح نديرهم cadeau. قلت لها n'y a pas de problème، طلبك راهو عندي. خدمتهم لها في ظرف قياسي، وهذا واحد من الاسباب اللي خلاني نغيب عليكم. كي كنت نخدم فيهم، درت لكم فيديو live، شاركتوا معايا اهم الاشياء اللي نديرهم، باش نقدر نوجد طلبيه مزروبه كيما هكا، وشنو هما المراحل اللي نعتمدهم خاصه في التلايق و les napperons و même في les draps نعتمد هذيك الطريقه. الطريقه راح تصيبوها في هذاك ال live، خليته مثبت، يعني تقدروا تعاودوا تولوا ليه وتشوفوا. انا بعد ما كملتهم لها حددتهم بالطباع ومباليتهم، وجدت لها même les napperons تاعها، كلش خرج كيما يحب خاطرها والحمد لله. اما عن الغياب المفاجئ هذا اللي غبت، ولفت لكم نكون معكم كل يوم كل يوم كل يوم، ودوك عندي 4 ايام ولا 5 ايام ما بنتش في اليوتيوب. هاد السمانه complet درت غير live واحد، mais ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله باذن الله نعاودو نولو بمعدل 2 فيديوهات في اليوم. وعلاش لا لا، نعاود ن rectifier كامل le manque اللي كان كاين والنقص اللي كان كاين في الفيديوهات. انا وعدتكم بلي راح نكون معكم يوميا، ودوك نشوفوا شحال النهارات، مانيش عارفه même pas شحال النهارات اللي غبت فيهم، غير 4 ايام ولا 5 ايام. المهم راح يدوبلاو الفيديوهات اللي راهم جايين، راح نديرو كل يوم 2 فيديوهات باش نعوضوا النقص. لكن وقتاش نعوضوا هذا النقص ما على باليش، ولا نبداو غدوه ولا نزيدو شويه، خاطرش اول المشاكل اللي صرالي انه ال trépied اللي نشد به الفيديو، نشد به الكاميرا تاعي باش نصور لكم، اتكسر لي. ودوكا راني وحدي، يعني بناتي ما كاشهم باش نقدر نخرج ونشري، ما عنديش لي يشد لي ايات. ça fait معضله، يعني même الزوج تاعي ما نتكلش عليه في حاجه كيما هكا، نحب نشري انا نعرف واش نشري، وما نحبش نشري حوايج كيما هكا ب les réseaux sociaux، يعني من الصفحات اللي موجوده في الانستغرام ولا، خاطرش حقيقه يعني لازم واحد يعرف واش شرا حاجه كيما هادي، لازم واحد يشوفها قدامه خير وخير. ومانيش حابه نعاود نشري le même modèle اللي كان عندي، خاطر ما صدقليش تكسر وحده، يعني جيت نخدم به لقيته مكسر. المهم دوكا trépied راهو مكسر. هادو les napperons تاعنا تاع زبونتنا خرجوا لها بسم الله ما شاء الله، دوك تشوفوهم في الفيديو كيفاش صورتهم. تاني المشاكل اللي كانوا عندي مش غبت عليكم، هو الضغط في العمل، يعني كنت مضغوطه، كانوا عندي هاد التلايق وهاد les napperons، وكانوا عندي ايضا يعني خدمتهم في يومين هادوما، وكانوا عندي ايضا les draps imprimés كملتهم كامل امباليتهم باش نبعثهم لماليهم، يعني كاين تراكمات في العمل فريتهم كامل. والثالث شيء اللي عطلني عليكم هو غياب بناتي، يعني كي كانوا موجودين كانوا ينقصوا عليا بزاف مش انا نلتل اليوتيوب، يعني من حيث حتى كي نقول لكم شغل تاع الدار، من حيث خوتهم يشدوها لي، يسهلوا عليا بزاف امور، يعاونوني في l'emballage تاع السلعه، يعاونوني في الحاشيه في العقاش. ربي يحفظهم ان شاء الله، وربي يحفظ لكم كامل بناتكم. والله البنات نعمه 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 نعمه، ندعي لهم كل خير. عباك دوكا وليت نقول لهم وين راهم بناتي، خصوني بناتي راهم ما كانشهم، تعرفوا تقول خلاص، تكسر لي كتف ولا تنحى لي جناح ولا، حقيقة راني قفة بلا يدين بلا بيهم. يعني شحال كانوا معاونيني وشحال كانوا يسعفوني وشحال كانوا ينقصوا عليا التعب ويمدوا لي الأريحية مش نخدم. بسم الله ما شاء الله، الدار اللي ما فيهاش بنات ما هي دار. صح حقيقة، غيابهم حسيت له لو كان نزيد نهضر زوج كلمات بالك حنبكي. حسيت له pourtant عندهم غير 4 ايام اللي راحوا ولا 5 ايام، ومازال حتى نهار الثلاثاء الجايه باش نجيبهم ان شاء الله. ربي يحفظهم. ويرجعهم سالمين ويحفظ لكم كامل بناتكم. ان شاء الله يخرجهم ساجيين ويسجلكم كامل وليداتكم. هذا هو la commande تاعنا، كملناها. غدوه ان شاء الله الصباح يليفريها زوجي، يديها لها لمولات la commande ديالها. كان normalement le premier، شوفوا شحال افونسينا، سما le 28 راح نمدها لها. الحمد لله قدرت نخدمها لها في ظرف يومين فقط. فينيتها لها بالطبع. وكاين تاني كي une autre commande غدوه ان شاء الله نحطها لكم تشوفوها. ان شاء الله ربي يوفقكم ويوفقني، وان شاء الله يحفظ لكم وليداتكم، ان شاء الله يكون عجبكم الموديل. شوفوا بالطبع والشان، هذا الموديل تاع les napperons كان يدور بزاف sur فيسبوك، وجيت انا درت له اضافه. هذا la création ديالي، اسمها انا اللي زدت الاضافة تاع هاد الوحدة اللي في الوسط. كانوا يخدموها كامل شبكه، انا اللي اضفتها وما اضفتهاش parce que كنت حابة ندير création، mais لضيق الوقت كانت عندي commande مزروبه خدمتها في الليل باش ما نخدمش شبكة كبيرة، قررت نحط وحده في الوسط وندور عليها غير بثلاث سطور ويخلص الموديل. حتى ولات دوكا تندار وراهم يديروها كامل، واني شفتها في عده صفحات راهم يخدموا كيما هي وخرجت جميلة. قال لك الحاجة تولد الاختراع، ولا الحاجة هي ام الاختراع، هكا تكون ان شاء الله بالصحة والهنا على عروستي. la série coiffeuse هذه نحسبوها 450 لمن يهمه الامر يتصل بي عبر الواتساب. ما تنسوليش بدعاوي الخير والى اللقاء.